السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رينو سينيك هدول عندهم مشكلة بالمفتاح. السيارة ما بتدور، ما بيستوعب المفتاح. بس السنترال مثل ما احنا شايفين بياخد. اوكي، هلا هن هون الجماعة فورتين هون كل شيء، هذا كله مفروض هون. السيارة فيها مفتاحين، مفتاح رقم واحد اذا بنحطه هون بالعلبة هي نفتح كونتاكت، ما بيستوعبوا. اوكي، نحط المفتاح الثاني، هاي المفتاح الثاني. بسم الله. هاي حطينا المفتاح الثاني هون، نفس الشيء. اوكي، في عنا هون طريقة ندورها للسيارة. اذا من ايام بتحطوا سكينة هون، واحد بيحط سكينة هون، بس اذا بتلاحظ هلا هون اذا بتكبسها لهيدي كبس، ما عم بصير شيء، ضيع شوي، بدها رامبو يشد. في نقطة حساسة اذا بتشد عليها، حجيب سكينة دقيقة. سبحان الله، اليوم حاولت بالسكين بتفوتها من هون، بصير في عندها ضغط، وبكبس بايدي هون بيفتح الكونتاك. شكلها هلا جنت على الاخير. حافرط المفتاح انا ونشوف شو بيصير معي، ان شاء الله خير. هلا انا فتحته للمفتاح بالشفرة، مثل ما انتبهنا انه كل شوي حمي هون الزاوية هيدي، حميها وشوي وشوي، شوي وشوي حتى نطلع فيها. بدك تنتبه مثل هون مثلا، ايام بتكسرها لهيدي او بيطلع معك شي ريزيستانس او شي، لذلك بس الطرف ونزل فيها شوي وشوي شوي وشوي. بدها صبر، هي العجلة من الشيطان. متى ما فكيته ببين معي انا، اول عطل بين معي هذا الأونتين، شايف هذا طاير اللحام تبعه. نقرب الكاميرا، طالع من محله. اوكي، انا هلا بدي اقوي اللحام، لذلك انا وقت كنت اكبسها، يعني هيدي فينا نقول كانت هيك. احيانا وقت اللي بتحط السكينه مثل ما حكينا هديك الساعات، تحط السكينه بتوصل السكينه لهون تقريبا. شو بتعمل هي؟ بتضغط، بصير عندها ضغط على هيدا اللي هو مفلت، او وقت اللي بتكبس بايدك هون عفوا، بتكبس ايدك هون بصير عندك ضغط انت وين على هيدي، بتصير بتعطي رسالة انه بتعطي ساعتها كونتاكت، وبيفتح القفل. بس اذا كانت مثلا مطعوجة من هون لهون او شايلة من محلها او هو المفتاح كله مضروب، ما بتاخد كونتاكت. انا هلا حقوي اللحام وطبقها هيك شوي ونشوف شو بيصير معنا. خليكم معنا.
هلا انا قويت الحام من هون وهون. هذا الاجر اللي هيدي ما لها علاقة، هيدي بتكون ثابتة، هي ما عندها كونكشن، الكونكشن بس من هون لهون كانوا مكسورين. قبل ما تركب وتجمع استعمل هيدي وتشوف اذا في شيء بالعين المجردة بدها تقوية الحام او شيء، اعملها بطريقك. هلا حجربها على السيارة. هلا انا جمعته هيك، قبل ما لزق لازم جرب اول شي. حطيت هيك بس لزق عادي طوال، حنشوف هلا شو حيصير. بسم الله. الحمد لله دورت السيارة. شغلة صغيرة تمام. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هالموضوع. يستحسن هو يجيب مفتاح جديد بقى سنترال بعده شغال. هلا انا بحط له هون سيليكون من جوا وبعطيه للزبون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.